اللهم صل وسلم وزد وبارك على أشرف الخلق سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Alors في هاد la vidéo حبيباتي حبيت نشارك معكم الاستعمالات تاع المقلاة الهوائية. يعني بزاف ناس اللي راهم مترددين هكذا باش يشروها، هكذاك غادي تقتنعوا ان شاء الله. Alors كيما شفتوا هنايا ايضا يعني كل ما ندير حاجة هكا في العشاء والفطور تاعي نحاول نشارك معكم، يعني هكذا باش تدوا نظره شاملة. Alors كيما شفتوا ما شاء الله هنا كنت درت فيها الخضر المحشيه، يعني الطماطم والبطاطا، يعني ما شاء الله بلا ما نقليها، يعني برك فورت البطاطا تاعي، كنت حفرتها اكيد، وجدت لها la sauce الكفتة تاعي وكاع، وجدت la sauce وحاولت اني نحمرها، يعني نفورها، ومن بعد طيتها بزيت زيتون ودخلتها تتحمر، هي قبل تتحمر في المقلاة الهوائية، ومن بعد عمرتها ودرت لها الجبن، وكما كنتوا تشوفوا يعني ما شاء الله يعني جات كما اللي نديروها في الفرن، يعني صحية بدون قلي، بدون زيوت مهدرجه. Voilà حبيباتي، وبدون تعب اكيد. Voilà حبيباتي، ما تنساوش باش تخلوا لي j'aime. سلام.